بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا بكم. القضية الشهيرة اللي ناس كتيرة جدا تسأل عنها ألا وهي قضية تعقيم القطط والكلاب، أو ما يسمى بالمصطلح الفقهي إخصاء الحيوانات. قضية التعقيم أو قضية الإخصاء بيقوم بها أو بيسأل عنها بعض الناس. ليه؟ لأن القضية دي بتقوم بقطع نسل الحيوان ده، ولما بتقطع النسل بتاعه ده بيخلي الحيوان أهدى. يعني الناس ليه بتسأل عن هذا الموضوع؟ لأن بتلاقي الناس اللي بتقتني القطط والكلاب ومش عارف إيه، بتبقى القطط والكلاب دي على طول كده شرسة وعمالة تخربش وتتنطط وتروح وتيجي. فهم توصلوا إن هم بيهدوها إزاي؟ من خلال عملية الإخصاء أو قطع النسل أو التعقيم، سميها ما شئت. فتيجي الناس تقول لك دلوقتي ايه حكم الموضوع ده؟ الحكم ببساطة شديدة ان النبي صلى الله عليه وآله وسلم نهى عن صبر الروح وعن إخصاء الحيوان. سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام نهى عن هذا الأمر. طيب، إذا كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم قد نهى عن هذا الأمر، هل يجوز لي أن أفعله؟ لا يجوز لي أن أفعله. هيجي السؤال الثاني، طب ماذا لو أن هذا الأمر كان فيه مصلحة؟ يعني ترتب على هذا الإخصاء مصلحة زي إيه؟ زي مثلا واحد عنده فرس، فالفرس ده كلب باللغة العربية أو انكلب باللغة العامية بتاعتنا، يعني ما عادش بيشتغل، بقى حرن عليه. يجي يشغله ولا يعلق في العربية ولا بتاعه ولا يركبه ويجري بيه ويتنطط ويعمل ليه؟ عايز يقوم بمزاوجة أنثى، والرجل ما عندوش قدرة كل شوية من الموضوع ده، فمضطر ان هو يقوم بإخصائه عشان يقدر يمارس أعماله الزراعية والرعوية ويقدر يمشي حياته. في الحالة دي يجوز فعل هذا الأمر لأجل المصلحة، لأن الشريعة الإسلامية تقول: وما جعل عليكم في الدين من حرج، والمشقة تجلب التيسير، والحاجة تنزل منزلة الضرورة عامة كانت أو خاصة. قواعد كده، والمشتغلين بعلم الفقه والأصول فاهمين الكلام ده كويس جدا. طيب، او واحد مثلا قطة، عنده قطة ولا قط، محتاج انه يقوم باخصاء هذا القط اللي عنده، علشان هو مثلا عنده فئران في البيت وعنده حشرات، فالقط ده موجود، ففي عندنا مفسدة. لو مشى القط ده من البيت الفئران هتاكل الحاجات اللي في البيت، ولو ساب القط مجننهم وعمال يخربش فيهم ويعورهم، فهو مضطر لإبقاء هذه القطة أو هذا القط في المنزل، فيقوم بإخصائه. الشرع يقول له ما عنديش معاك مشكلة. أو مثلا بعض الحيوانات أحيانا، بعض فئات أو أنواع من الأغنام والأبقار لا تنمو ولا يعظم لحمها إلا من خلال عمليات الإخصاء. دي كلها أمور لها منافع ولها ضرورة. لكن إخصاء الحيوان لمجرد إن أنا بحب القطة، أو لمجرد إن أنا بحب الكلب فعايز أربي كلب أو قطة، طبعا عارفين إن تربية الكلب حرام ولا تجوز إلا للحاجات اللي الشرع قال عليها، اللي هي الزراعة والحراسة والصيد وما يشابه ذلك من أغراض. واحد أعمى ما عندوش حد يقوده، حاجة زي كده يعني. انما واحد يجي يقول انا بربي الكلاب لمجرد ان انا بحب الكلاب، حرام. ليه؟ عشان سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام قال: من اتخذ كلبا غير غنم او حرث او زرع او صيد نقص من اجره كل يوم قيراطان. يجي واحد يقول لي: لا ده الامام مالك يا عم، انت ما تشددش، الامام مالك قال يجوز. ما قالش كده الامام مالك. المالكية بيتكلموا في قضية طهارة اللعاب بتاع الكلب من عدمه. لو لعاب الكلب، لو انا عندي كلب اوريدي وجالي بقى اللعاب بتاعه، اصلي ولا ما اصليش، ولا لازم اغسل وشي من اللعاب ده؟ بس ده كل الخلاف بين المالكية والجمهور. الجمهور بيقولوا ان انت لازم تغسل النجاسة اللي عليك دي، المالكية بيقولوا لا، اللعاب بتاع الكلب والكلب كله طاهر مش نجس. بس ده كل الخلاف. لكن هل المالكية قالوا يجوز انك تربي كلب وحلال تربي كلب من غير الاسباب التي وردت في الحديث وما يلحق بها؟ لا، ما قالوش ده. فاوعى تفتكر حتة ان معنى المالكية ان هو حلال ربي كلب علشان انا بحب الكلاب. حتة عشان انا بحب الكلاب لا تتيح لك تربية الكلب، اتخاذ الكلب. حتة انا بحب القطط والكلاب فهجيبهم، فبعد ما جبتهم القط مطلع عين اهلي ومجنني، فمش عارف اعمل ايه، فهخصيه، هعمل له عملية تعقيم، حرام، لان النبي صلى الله عليه وآله وسلم نهى عن ذلك. هذا الحيوان خلقه الله ليتناسل،
وخلقه في البرية. فأنت مش عشان رغباتك ونزواتك الشخصية وعشان حبك للحيوان ولأجل رغبتك في اقتناء الحيوان تحرمه من التناسل، دي أنانية. فإخصاء الحيوانات بدون ضرورة، يعني بدون، فرضنا واحد أني قطة وراح الدكتور، فالدكتور قال له لا دي القط ده عيان وعنده مصيبة وحل المرض بتاعه، مرض بقى مش حاجة عادية، انه يقوم باخصائه. مش القط بيتشعنن ومجنون وعمال يعاوي عليا وبتاع ويخربشني ومش عارف ايه، فانا عايز اخلص من القرف بتاعه اروح خصيه، ما ينفعش، ده حرام. الناس بتمارس الموضوع ده وده لا يجوز، ونهى النبي صلى الله عليه وآله وسلم عنهم. يبقى انت حضرتك لو هتقتني حيوان من الحيوانات دي وهتصبر على انه عمال يخربشك وعمال يعملك وعمال مش عارف ايه، اهلا وسهلا. هتقتنيه وهتقوم باخصائه من اجل راحتك الشخصية، اتق الله ولا تفعل هذا. هذا الحيوان روح، هذه الروح انت تسببت في عذابها، الله يسألك عن ذلك يوم القيامة. واحد آني كلب ويقول لك الكلب ده مجنني، وانا اني الكلب ده وانا بحب الكلاب، فانا مش عارف اعمل له تزوج، فانا هعمل له عمليه ساقوم باخصائه مثلا. يعني حرام عليك، اصلا حرام عليك زي ما قلنا انك تقتنيه بدون عذر، ثم حرام عليك ان تقوم بهذه العمليه له بدون عذر. امتى هيكون ده حلال؟ لو فرضنا ان انت اني كلب الغرض من الاغراض الشرعيه اللي هي وردت في الحديث، وبعدين الكلب ده فرضنا انه مجننك وان هو لازم تقوم بعملية التعقيم له، فرحت للدكتور قال لك مش هيهدى الكلب ده لما تعمل له كده. في الحالة دي ممكن تعمله. ليه؟ لأن الشرع أذن لك في اتخاذ هذا الكلب وعندك مصلحة يعني أمر أذن الشرع فيه واعتبر اتخاذ الكلب لأجله جائزة، يبقى في الحالة دي هتعمل العملية، محدش هيقول لك لا. إنما أنت أني الكلب بصورة حرام وعايز تعمل له كده، حرام عليك. او ان القطه لمجرد التمتع بالقطط، بتحب انت منظر القطط قدامك وتحب تتفرج عليهم، والامر ده يعني من دواعي ابهاجك ومن دواعي سرورك، فتقوم تيجي على هذا الحيوان الغلبان وتعمل فيه كده. اتق الله سبحانه وتعالى، ده لا يحل لك. وخلي بالكم يا جماعه، الناس اللي بتقتني الطيور وتقتني الببغاوات والحاجات دي، اصلا الفقهاء تكلموا ان اقتناء الطيور يعني وحبس الطيور دي في القفص يدور بين الكراهة والحرمة اصلا، لان ربنا خلقه يكون حر طليق. فانت مش علشان رغبتك في ان تراه امامك تحبسه قدامك. تخيل انت كده لو في جنس اعلى مننا في الكون وبيحب يتفرج على البني ادمين، فيجيب البني ادمين ويحطنا كده في قفص ويرمي لنا اكل كل شويه، ويحط لنا في القفص دي تكييفات وكل حاجه، بس هو حضرته حاططنا في قفص علشان بيحب يتفرج علينا. اما يزوروا العماليق التانيين اللي شبهه يقولوا شايفين الله انسان كيوت صغنطوط اهو، متر ونص ولا 2 متر اهو، واما لوحدهم مثلا 10 20 30 متر. تخيل ده. هل انت تحب هذا الامر؟ طب ما الحيوانات دي ارواح زيك، ربنا خلقه يحب يطير ويرفرف بجناحيه ويقف على الاشجار وهو يجيب الاكل بتاعه بمعرفته، هو ربنا خلقه كده. فانت ما تجيش تقرفه علشان حضرتك عايز تستمتع. لذلك الفقهاء من قديم قالوا والله طيور الزينة وحبس الطيور والحيوانات دي يعني دائر بين الكراهة والحرمة. وقال لك انت اصلا حاول ما تعملش ده، لانك ربما تظلمها او تجيعها او تؤثر معها، فيكون ده قطعا عليك في اثم. لكن لو فرضنا ان انت قايم بحقها بالمليم مش مؤثر في حاجة، برضو قد تقع بين الكراهة والحرمة. ليه؟ لأنك حبست نفسا خلقها الله طليقة. شوف الفقه بتاعنا، الناس اللي بتقولك بقى الفقه الإسلامي متعصب ومتعجرف وضد المش عارف ايه وضد ليه، انتوا مش فاهمين حاجة والله. لو قرأتم نصوص فقهائنا لوجدتم فيها جمالا لا يوصف. سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام خرج ذات مرة مع أصحابه، فلقوا زي عش كده بتاع طائر حمرة، طائر اسمه الحمرة، زي عصفورة أو حاجة زي كده يعني، ولو عندها ايه عصفورتين صغيرين، فخدوهم وعجبوا بالعصفورتين دول وخدوهم. فجاء هذا الطائر للنبي صلى الله عليه وسلم وأخذ يعرش يعني يرفرف بجناحيه. فالنبي عليه الصلاة والسلام علمه الله أو أخبره أن الطائر ده بيشتكي إليك من كذا وكذا وكذا. فراح جمع أصحابه قال لهم من فجع هذه في فرخيها،
مين اللي خد ولادها الاتنين؟ الناس اللي بتقول لك ان سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام عنيف وكان ضد المرأة وضد الطفل والبتاع والافلام دي، ها بيتكلم على عصفورة، خلي بالكم يعني، يا ريت بس نكون نستوعب الوضع ايه. بيتكلم على عصفورة، قال لهم من فجع هذه في فرخيها ردوا اليها صغيريها، رجعوا لها العصفورين ولادها اللي انتم اخدتوهم منها. هكذا كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم. فالناس اللي هي بتتهاون مع أرواح الحيوانات وتستحل إن هي تعذبها أو إنها يعني تحبسها دون حق، أنا أرشدكم بما أرشدكم إليه النبي صلى الله عليه وسلم وبما نص عليه فقهاؤنا. لا تفعلوا هذه الأمور، واتقوا الله سبحانه وتعالى، ولا تجعل هواك الشخصية مبيحا أو مبررا لأن ترتكب ما حرم الله. واشوفكم على خير إن شاء الله تعالى.